اهلين حبايب قلبي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. قبل ما نبداو الفيديو نتاعنا صلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بواحد الوصفة تاع الشوفلور اسهل منها ما كاش. راكي مزروبه وعجبك الضياف، جيتي من الخدمة ما عندكش الوقت، هذه الوصفة اللي تسلكك. يلا مع بعض نشوفوا مقادير الوصفة. هنا في طنجره درتها تسخن، درت فيها الزيت، ملعقة تاع مارغرين، درت قطعه دجاج، ما عندكش ديري ال carcasse، درت حبه بصل، درت معدنوس قطعته ثانك في الرقيق، ديري الملح، كركم، فلفل اسود، شوية تاع الكمون، ما تكثرش الكمون. حركي كلش مع بعض. لا عندك les épices تاع شاورما ولا خليط الدجاج ديري، خلطي كلش مع بعض. كي يتقلاو مرقي، ما تمرقيش مليح، مرقي كمية معتبره. ديري حسابك باللي الوصفة تاعك حطي بليه ليه. هنا كان عندي زيتون درتو شوية تغلى في الماء، تحبي تنحيه بالفرينه الملوحيه تاعو، تحبي بالماء كيما تحبي. درتو في الطنجره تاعي وخليته يطلق البنه نتاعو مع الدجاج. هنا من جهة اخرى جبت راس شوفلور، غسلته مليح، درت له الماء والخل، خليته مده 2 سوايع. من بعد قطرته، نشفته مليح وحطيته في ال hachoir، رحيته في الرقيق كيما راكي تشوفي هنايا. ما يديش معاك وقت، ضربه ضربتين يكون ترحى معاك. هنا جبت الخليط اللي درته في المرق، البصل، معدنوس، les épices اللي درتهم في المرق، الملح. ديري كمية تاع البيض، هنا ديري غير بالعقل. درت كمية من اللحم المفروم ولا poulet haché، dinde hachée، كيما تحبي واش كان متوفر عندك. ديري la chapelure، هنا la chapelure ديري على حساب الكمية اللي عندك. انا هنا خصني خليت قدامي la boîte، قعدت نزيد حتى وين حسيت الخليط تاعي تماسك لي. هنا جبت علبة درت فيها فرينه. هذه l'astuce حتساعدكم بزاف. ديري كمية من الخليط في يدك، سيي كيفاش تكوريه بالحنانه باش يتكور معاك مليح. حطي الحبيبة تاعك في الفرينة، ما كلا ترفديها ترمديها كيما كي تشوفي، زغدي غير la boîte تاعك وحدها تترمد. هكا راح تجي معاك الحبة شابه مفينيه ومش راح تغنجقي الحالة. هنا بعد ما كملت كامل الحبات تاوعي، جوزتهم في المقله، قليتهم، وما تخافيش راح يطيبوا لك للقلب. هنا حطيهم في المرق تاعك، خليهم يغليو واحد 10 دقائق على نار متوسطه. زدت لهم crème fraîche منزلية اللي كنت شاركتها معكم من قبل. بعد 10 دقائق تلقايها عقدت، طفي ونتلاقاو في طبق التقديم. هاو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم، خفيف ظريف بنين، يوجد معاك في وقفه. نتمنى تجربوا الوصفة تاع اليوم وتعطوني رايكم في التعليقات. اللي ما راهيش مشتركة تدخل تشترك، بارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم هكا باش عائلتنا تكبر. تهلاو في روحكم غالياتي، تلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.